سلام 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 عليكم يا البنات، واش راكم؟ جمعة مباركة، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم درنا شطيحة زليف ولا شطيحة بوزلوف، كل واحد واش يقول لها. هنا درنا غير رجلين، ما كاش الراس. درنا غنمي. شوفوا هنايا غسلناهم، شوطتهم اختي صباح، نقاتهم، درناهم يتغلاو. درنا لها البصل، الثوم، وريقه تاع الرند، وخليناهم تغلاو. شوفوا هنايا كيفاش طابوا حتى يذوبوا، ما قدرناش même pas نرفدوهم. شوفوا العظمة راهي تتسيبارا وحدها. هنا c'est normal نحيتهم من هذيك المريقه تاعهم، وباينه المرقه ما نرميوهاش بهذيك المرقه، هذيك la sauce اللي نمرق بها. شوفوا هنا ما قدرتش même pas نرفدو tellement لي طاب. هي بالك تجيكم ثقيلة في رمضان، mais بنا حنا يحبوها كامل، ياكلوها كامل، شوية ما قعدتش. شوفوا كيفاش راهو، ولا راني نرفدها بصعوبة. شوفوا la cocotte هذه ما شاء الله، شغل طيب علامة. شوفوا هذيك المريقه تاعها انا ما نرميهاش، بها لي نمرق. هنايا كنت نقي فيه. شوفوا العظم كيفاش راهو يتنحى، جا دايب. شوفوا عباك ما تلفت لي منين نرفد، ما عرفتش منين نرفد. شوفوا جاي يذوب زبدة. وانا نحب، انا même هكذايا نحبو، ما نحبوش نحبو معاود، mais même هكذا نحبو كتر. هنايا خدمت الدرسه، هنا درت حبه ونص تاع توم، درت quantité كبيرة الله يبارك تاع توم، تحب الدرسه، مغرف كبيرة تاع طوماطيش، شوية كمون وفلفل الكحل والملح، وما ننساوش فلفل عكري الحار، درت الحار parce que هي كيما نعرفوا الشيطحه بوزلف تحب الحار. هنا شوفوا درتهم كامل في ال hachoir، وزدت شوية ما باش نقدر نرحيهم à l'aise. هادو هما les épices اللي ينداروا في شطحة زليف، شوية كمون، شوية فلفل الكحل، الحار، تحب الحار اللي يحب الحار، وهذا ما كان، وشوية ملح، وتحب الثوم بزاف. شوفوا هنا درت شوية ماشي بزاف. درت الزيت ماشي quantité كبيرة كيما راهي تبان، parce que نعرفوا déjà زليف جاي ميدم شوية. درت هذيك la sauce تاعي لداخل، قليتها شوية واحد 5 دقائق ولا. l'essentiel ما نخلوهاش تحرق، الثوم ما نخلوهاش تحرق والطوماطيش. هنا نقيته، نحيت له كامل العظم اللي فيه. مع الاول نحيت غير هذاك العظم الكبير، donc دركا راني نقي فيه. هنا شوفوا مرقت، نقولوا واحد الفنجال ولا كاس تاع ما normal، الماء عادي. هذا ما كان. ودرتو في هذيك الدرسه، هذا ما كان. ومن بعد هذيك شديت deux bols تاع هذيك المرقه اللي طيبت بها. شوفوا هنا صفيتها parce que كانت فيها الثوم، البصل، تسمى كي غليناها درنا هاد العفايس لداخل، صفيتها درت deux bols. شوفوا parce que لو كان نديرها وحدها تجي بزاف عاقده، alors انا زدت شوية ما معاها. هنا كي غلات لي مليح زدت درت هذاك، شوفوا كنت نقيت هذاك الزليف ودرته لداخل. هنا غلقت عليه شوية، درت فلفل قناوه واحد، شوية فلفل قناوه، وهذا ما كان. والحميصه تاعي انا كانت دايبه، كانت زبدة، alors toujours راني نديرها مع الاخر. هنا كان presque قريب يطيب كي درت الحميصه، اجي كانت دايبه. هاي ليك في طبق التقديم. ما تنسونيش يا البنات كالعادة في الاشتراك والدعم وال partage، ونقول لكم صحة فطوركم وفي وصفه واحدة اخرى ان شاء الله، وبقاو على خير.